السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعزائي التلاميذ متابعينا الكرام، اليوم حبيت نحكي لكم على الكلمات المفتاحية. باغي ندير معكم بإذن الله واحد التجربة درتها مع تاع quatrième année ونجحت، اللي كانوا يقراو عندي ال quatrième année درتها معاهم ونجحت bien. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. هاد اللعبة واش غادي نديرو فيها؟ على بالي بلي الناس كامل، وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته، الناس كامل عندهم مشكلة في الإجابة. في الإجابة أنا كي بديت نشوف في الأوراق ونشوف في الآخر، لقيت بلي الناس عندهم مشكلة في توظيف الكلمات المفتاحية. حنا كامل على بالنا بلي العلوم الطبيعية عندها كلمات مفتاحية، كلمات علمية. إلا وظفت هذه الكلمات توظيف صحيح تدي النقطة وتدي العلامة كاملة، إلا ما وظفتهاش توظيف صحيح تروح لك العلامة. العفو. العفو. Bon وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. العفو على الانقطاع. قلت لكم باللي كاين كلمات مفتاحية. هذه الكلمات المفتاحية إلا عرفتوا توظفوها في الإجابة غادي تقدروا تديو العلامة كاملة. إلا ما قدرتوش توظفوها ولا ما عرفتوش الكلمات المفتاحية واش هي، ما تقدروش تدوا العلامة كاملة وما تقدروش تجاوبوا. أنا واش غادي ندير لكم، جات في راسي فكرة، غادي نولي نحط لكم des vidéos. في هاد les vidéos ان شاء الله غادي ندير لكم مجموعة من التمارين. في التمارين نعطيكم السؤال ونعطيكم بعض الكلمات المفتاحية تكون مبعثرة. هاد الكلمات المفتاحية نتوما توظفوها في الإجابة، ومن بعد ذلك نعطيكم السؤال ونقول لكم اعطوني الكلمات المفتاحية لهذا السؤال ووظفوها. أنا واش غادي ندير، غادي نعطيكم في ال début السؤال الكلمات المفتاحية، نتوما في نفس الفيديو غادي تلقوا الإجابة، لكن نتوما وقفوا الفيديو، حاولوا تجاوبوا ومن بعد روحوا شوفوا الإجابة تاع هذاك السؤال. وهكا إلا عجبتكم هذه الفكرة وحبيتوا نخدموها مع بعضنا، خلوا لي des commentaires باش إن شاء الله نبدا أنا نوجد لكم من دركا في هاد الأسئلة. شكون اللي معنا في الفكرة هذه؟ Bon إكرام تقول لك بلي شحال كاينة من كلمة مفتاحية، كاين آلاف تاع الكلمات، ما كاش وحدة ولا زوج. مع الوقت تقدروا تعرفوا الكلمات واش هي، كل موضوع عنده الكلمات تاعه، كل موضوع عنده الكلمات تاعه. فيما يخص يقول لك واش حكاية نازي ديسات، يقول لك واش حكاية البيانو هذه، هذه ماهيش بيانو، هذه juste تاع ال notification في التليفون، كي تكون كاينة حاجة تبقى تصوني à chaque fois. ميرسي سارة تقول لك ربي يعاونك، ميرسي. ألعاب الاندرويد، وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. مليحة أستاذ، أنا معكم. OK الفكرة مليحة، l'essentiel هذه هي الفكرة. بإذن الله غادي نحاول نخدم عليها، نحاول نجيب لكم أسئلة، نحط لكم الكلمات المفتاحية، وبعد ذلك نخليكم نتوما تفكروا فيها وديروا pause la vidéo، ومن بعد تلقاو الإجابة. بعد ذلك تقدروا تشوفوا الإجابة وتقدروا تشوفوا كيفاش أنا وظفت هذه الكلمات المفتاحية، ونعطيكم العلامة على كل كلمة مفتاحية. نعطيكم العلامة على كل كلمة مفتاحية شحال تديروا ليها، هكا باش تقدروا تحسنوا من منهجية الإجابة وتقدروا تجيبوا les notes مليحة بإذن الله. Bon الناس اللي وصلت retard تقدر تشوف، تقدر غادي نخلي la vidéo هذه، تقدروا تعاودوا تشوفوا la vidéo هذه. تهلاو في رواحكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.